دعني أنتقل إلى القاضي مصطفى المختار في أربيل. سيد القاضي، يعني المعروف أن القوانين الأوروبية تتيح الطبابة وتمنح اللاجئ السياسي يعني الكثير من الحقوق. ما الذي يميز وضع الملا كريكار بحيث أنه لا يتمتع بأي حقوق حتى إنسانية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مما لا شك فيه أن الدول الأوروبية تتيح لكل إنسان وليس فقط للسيد ملا كريكار العيش بحرية وكرامة. هذا بالنسبة إلى اللجوء والقوانين اللجوء. هنالك فرق بين لاجئ سياسي ولاجئ إنساني ولاجئ غير مقبول، أي مطرود، أي قابل للإبعاد. ويبدو لي من خلال كلام ملا كريكار بأنه رفض قبوله للجوء السياسي، ولذلك فهو معرض للطرد والإبعاد في أي وقت، حيث أن المجموعة الأوروبية تملك منظومة قانونية كاملة شاملة استنادا إلى اتفاقية سنة 51، اتفاقية جنيف لحقوق الإنسان لحقوق اللاجئين بالخاص، وكذلك بروتوكول سنة 67، بالإضافة إلى ميثاق الألفية الذي صدر من الأمم المتحدة، حيث حضر ملوك ورؤساء دول العالم ووقعوا على اتفاقية دولية تحمي المضطهدين والمطاردين في كل أنحاء العالم. غير أن أوضاع الناس ليست كلها سواء، فمن يقدم إلى أوروبا لابد أن يقدم وثائق تثبت شخصيته، ومن ثم تثبت خطورة حياته وحياته في الدولة التي غادرها والتجأ إلى هذه الدولة، وبالإضافة إلى تقديم المستمسكات والمستندات التي تثبت هذه الخطورة. ولذلك فأعتقد أن ما أورده في هذا التقرير وفي هذه المقابلة للسيد ملا كريكار يبدو أنه غير مقبول حتى إنسانيا، ولكن يبدو أن عائلته يعني أن نستشفه، يعني الوضع الذي هو فيه أخرجه حتى من كونه إنسانا، وبات يعني لغير ما سبب يعتبر خطرا على الأمن وما إلى ذلك. هل في سيرة الرجل أو ما يعني روي حتى الآن من سيرته وتبرئته من كل التهم التي وجهت إليه ما يجعله أو يتركه خطرا على الأمن في أي بلد؟ الحقيقة يعني قبل الإجابة على هذا السؤال، إنه عوض عائليا، يعني يبدو أن يعني عائلته تحصل على راتب من الحكومة وهو يعيش عليها، وهكذا حتى أن الرجل الذي يعيش يعني له راتب فعائلته تعيش على هذا الراتب، أولاده وزوجته هكذا. وبالنسبة إلى خطورته حقيقة أعتقد أن القضية قضية سياسية شائكة وليس قضية قانونية. يعني هنالك مداخلات، هنالك يعني من الثابت أنه لما ألقي القبض عليه في هولندا سنة 2004 فيعني بعد التحقيق الحثيث والكثيف أفرج عنه بعد حوالي 4 أشهر وعاد وسلم إلى دولة النرويج. ولا شك أن هذا يعني قبول دولة النرويج مرة أخرى في استلامه أن مجرد يعني حتى ليس اللجوء الإنساني إنما لأسباب إنسانية، ليست قضية اللجوء، لأن لكن عندما تقبل النرويج أن تتسلمه من هولندا ألا يلزمها ذلك ببعض الالتزامات الحقوقية نحو الملا كريكار؟ نعم. بالنسبة إلى ملا كريكار يبدو أن له الرفض، يعني عدم قبول اللجوء في النرويج. نعم، بقاؤه هناك هو هذا الذي يحكم قوانينهم، أنه لا يجوز إعادته إلى الدولة التي قدم منها مثلا، أو هو مواطن فيها مثل العراق مثلا، لا يجوز إعادته قسرا بموجب المادة 8 من اللائحة التأسيسية لمفوضية شؤون اللاجئين.
فلا يجوز إعادته قسرا إلا بموافقته الشخصية. وقد حاولت بريطانيا مؤخرا بإعادة بعض العراقيين من لندن، ومباشرة بعد فتح المطار والخط بين بغداد ولندن، وأعيدوا قسرا بدون موافقتهم ورأيهم. وهؤلاء الذين قدموا طبعا كلهم ليس لهم أي يعني موقف قانوني، ليس لهم لجوء لا سياسي ولا إنساني ولا غير ذلك. لكن يبدو كثرة